خاوتي، راني خارج دوكا من ال village تاع بني رمضان. جيت شفت كاع هاد العائلات، شفت العجايز، بزاف دراري صغار راهم وحدهم، الشتا تدخل عليهم، البرد عليهم، ما عندهمش واش ياكلوا، واش يشربوا، ما عندهمش الغاز، ما عندهمش électricité. نتوما اللي راكم تشوفوا فيا، que ce soit الشعب ولا صحابي ولا نتوما الناس رجال اعمال، que ce soit تاع قسنطينه، الجزائر العاصمه ولا الجزائر كاع، اللي تقدروا تعاونوا، غير اللي تقدروا تعاونوا بها عاونوا بها. تقدروا تعاونوا بشويه، خبوا لهم ارواح وعاونوهم. اللي يقدر يعاونهم بحوايج، يقدر يعاونهم بشويه دراهم، اللي يقدر يعاونهم بالماكله. انا وحدي ما نقدرش عليها، يد وحده ما تصفقش. بصح اذا قدرتوا نتوما اللي راكم تشوفوا فيا نتعاونوا باش نعاونوا كاع هاد الناس، ربي يجازيكم ان شاء الله. هنايا في بني رمضان، الطريق تاع الخروب، اروحوا عاونوا كاع هاد العائلات، يسحقوكم وراهم كيما حنا، راهم خاوتنا. نتكل عليكم خاوتي، ربي يحفظكم. الشيء الجميل اللي لفت انتباهي هو ابتسامة الأطفال وفرحتهم بنا. صحيح، ما أقبح الفقر وما أجمل الفقراء. فرحت بزاف أني زرت هاد العائلات قبل ما ندخل قسنطينة. صحيح ما قدرتش نحسن من ظروفهم، لكن على الأقل عطيت لهم أمل أن ما راناش ناسينهم، وباللي الجزائري يوقف مع أخوه وما يتخلاش عليه.